السلام عليكم. دق دق مع عيوش، مع كمبوش. عندي واحد صاحبي معلم كيقري في مدرسه الكرامة بنين بنات. المدرسة فيها غير السمية، حيت الظروف فاش كيقري ما عندها حتى علاقة بالكرامه. القسم ما فيش الضوء، كيكتبوا للتلاميذ الشمع في الادوات. القسم عامر، ثلاثة في الطاولة، باقيين غير شيفور على طاكسي صغير. اما واحد السبوره بقات كتضرب فيها الشمس حتى بهاتت، ولات كتفرتت بحال اللي فيها التونيه. ومع الوقت ديك السبوره طاحت، ولا القسم عنده كله سبورة. فيما شدات الوقت يكتب في هذا الحيط، في الحيط الاخر. وكانوا التلاميذ عنده هما الوحيدين اللي ديما هازين ريوسهم الفوق. الانفه، الكرامة، جاو يشوفوا لقاو كيكتب لهم في السقف، الحيوطه كلهم عمرو. داك المعلم خدام بالنية، حتى من الطباشير كيشري بفلوسو، حاسبو على التقدي ديال الدار. الحلم ديالو على ان ما يبقاش المشكل ديال الاكتظاظ في الاقسام. حشومه كنلقاو قسم فيه 60 تلميذ، الا جمعتي المدرسة كاملة يعطيونا السكان ديال قطر. كاين اللي العام سالا هو باقي هاز السبع وما وصلتوش النوبة باش يجاوب. ولا شي مناطق كتلقى فيهم الاقسام décapotables، لا سقف لا بيبان لا شراجم لا والو، كتلقاهم فين ما شرقات الشمس كيدوروا الطاولات. او المشكل ديال شي معلمين كتلقاهم مزوجين مع وقت التنفيذ، عاطي غير الصداع. اما المراة كيشوفها غير من العطلة للعطله، ولا من كيجبد بسطامو داير لها تصوير تحت la carte nationale محسوبة على الداخلية. كتلقى الحصة كاملة وهو كيتنهد. وهاد المشاكل كاملة اليوم لقاو لها الحل، وهي غيبداو يقريونا بالدارجة. الدعوة إلى اعتماد الدارجة كلغة للتدريس وتقليص التعليم الديني خلق الحدث في الأسابيع القليلة الماضية. المذكرة التي أعقبت ندوة دولية لمؤسسة زاغورة للتربية التي يرأسها نور الدين عيوش تضمنت عدة توصيات، لكن اثنتين منها كانت كافية لخلق زوبعة انطلقت لكنها لم تنتهي. ناري مع القراية بالدارجة غتزيان، غتولي تدخل المدرسة عفوا السكويله، ما غتبقاش تلقى مكتوب في الساحة من جد وجد ومن زرع حصد، غيوليو يكتبوا اللي دا شي داه واللي زلق جا على عين كفاه. ما غيبقاوش يكتبوا لا تعطيني سمكة بل علمني كيف اصطادها، غيكتبوا حوته وحده كتخنز الشواري. اما اطلبوا العلم ولو في الصين، هذيك ما عندناش مشكل معاها، حنا الشينوا كلها جبناها لدرب عمر. اما التصحيح في الامتحانات غيولي عالم ضعيف ولا يعتبر، غتولي ما في يدكش، متوسط، بين وبين، مستحسن، منك، حسن، مزيان، حسن جدا، مزيان بالبيبيه، ممتاز، معلم العود. غير المشكل اللي غنلقاوه كيف كتعرفوا المغرب غني باللهجات الحمد لله، ها الشلحه، ها الريفية، ها الحسانيه، ها المراكشيه، ها الشمالية، ها البيضاوية، وزيد وزيد. حنا غير في كازا كتلقى كل زنقه عندها لهجه ديالها. ولكن باش نديروا الخاطر لكل شيء، كل مادة غنقريوها بلهجة. الريفية غنقريو بها التاريخ، الحسانيه، الجغرافيا، الشلحه، الرياضيات. اللهجة الشمالية نقريو بها الفنون الجميلة، الكازاويه، التربية البدنية، اللهجة المراكشيه، النشاط العلمي. وحتى الا ما تفاهمناش وكل واحد بغى يدير اللهجة ديالو، ديك الساعة نقسموا المغرب زناقي باش يلاه يبقاو على خاطرهم. اشنو هذه؟ جرانة، وهذه بشكليطة، تن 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 تن. ما قلتش لك نوضها، ندوزو المفضوحات، المحفوظات. شكون الشاعر اللي قال اعطيني الفيزا وال passeport؟ الستاتي عبد العزيز. معلم خاصك غدوزان. ندوزو المادة نحساب صابون. امك عطاتك 200 ريال، 1000 فرنك شقفة، واكد على انها شقفة او ماما شقفة، ولا 1000 فرنك اللي شقفة شريتي بها الحليب وخبزة ب 150 ريال، شحال خاصك ترد لامك؟ والو عشير. كيفاش والو؟ ما كنردش الصرف، باش غادي باش داير، ما نعيشوش. ندوزو النشاط العلمي. اشنو هي التركيبة ديال المعجون؟ زيت الماري، الكوزه، اش من كوزه ولا زاكوره؟ واش بغيتو ندوروها سيليستيون في القسم؟ وانت ما كتبوب عليا، وانت كنتي معجون. دابا بنادم كيداير. كنقصد معجون الاسنان، انت اللي نيتك خايبة. معجون الاسنان لو النمر المقنع. اشنو هي معجون الاسنان بالدارجة؟ غيولي عندنا الضحك في التعليم، اصلا السياسة فيها الضحك. كيفولوا شي نهار يوليو يقريو الطب بالدارجة، ديك الساعة الموت ديال الضحك. الطبيب في العوض ما يبنجك يهرك بالفرحه، تحط لي الكبده المعدة الدواره كاملة تقول لي عزل. وغيحيدوا شهادة الحياة وغيديروا في بلاصتها شهادة الابتسامة، شهادة كتثبت على انك ضاحك عاجبك الحال. ما خاصك حتى خير، ما عندك حتى مشكل. المشكل اللي كاين هو الدارجة. قبل ما نساليو الحلقة ديال اليوم نبقاو مع الفيديو. ووحدات والواحات وين مذكور ببركها الماء الساحر والغلات الفلاحية وجرأتهم ومبادرتهم. ما كتفكروش تقريو هادو شوية بالدارجة وحدا غرفة المستشارين ديروا شي قسم محاربة الامية لشي برلمانيين. الحاصول التعليم عندنا ديال بحال شي واحد ضراه الدرسه وانت كتعطيه الدواء ديال بواسر. ما سخيناش بكم، انتظرونا في الحلقة المقبلة ان شاء الله من دق دق مع كمبوش. وما تنساوش تزورونا في الصفحة ديالنا عبر الفيسبوك، اركم الضلبه ربي ارس حتى كيم خص تفحنا في الفيسبوك غوالي اورتا ازرا الفيديوهات اكشمات نزر في اليوتيوب ويتب اكني عن ربي. السلام عليكم. تكون هادي اكبر مؤامرة، بغاو الشعب مكلخ بعيد على الحضارة. لا ما نسكتوش ما نرضاوش بالوضعية، رحنا متخلفين اتيقوا بيا. شوف شحال مرتبين في التنمية البشرية المسؤولية.